أهلا وسهلا بكم إلى هذه الحلقة الجديدة من حلقات الموقع الأول. في هذه الحلقة سوف نتعرف على طريقة صيانة مروحة براغي، مروحة انتل سوكت 775. سوف أقوم بصيانة لها من ناحية البراغي أو من ناحية المكابس الخاصة بها. كما نلاحظ هنا هذه المكابس قد كسرت سابقا مع أحدهم كما تشاهدون. هو عادة لا يكون بهذا الشكل بضفر واحد كما نشاهد، هو عادة يكون بضفرين كما نشاهد هنا. إذن هذه المروحة مكسورة بعض المكابس بها كما نشاهد. طبعا سوف تقول لي كيف سوف تصلحها؟ هي مكسورة. أقول أنني سوف أقوم بالاستعانة بمكابس من مروحة قديمة مكسورة مروحتها، بها مشكلة سابقة، لا أستفيد من المروحة ذاتها، فأقوم بالاستفادة من هذه المكابس تماما كما تشاهدون، واستبدلها بالمكابس المكسورة التي موجودة في مروحتي التي تعمل بشكل جيد. أنا عندي هنا هذه المروحة تعمل بشكل جيد ليس بها مشكلة، فأخذت من مروحة قديمة لدي هذه المكابس وسوف أقوم باستبدلها بهذه المكابس المكسورة كي لا أقوم بشراء مروحة جديدة، وخاصة إذا كانت المروحة التي عندي من نوعية جيدة أو المروحة الأصلية الخاصة بإنتل التي جاءت مع المعالج. الآن طريقة تبديل هذه المكابس بسيطة جدا. في البداية سوف نقوم بنزع المكبس الأبيض الذي نراه هنا من خلال الضاغط العلوي الأسود. كيف سنقوم بذلك؟ في البداية كما تشاهدون هنا يوجد رسم لسهم بهذا الشكل، سهم ملفوف بهذا الشكل باتجاه اليسار. طبعا هو عادة يكون بهذا الشكل، أنا سوف أقوم بلفه بهذا الشكل تماما. طيب، هذه الحركة الأولى. بعد ذلك أقوم كما نشاهد هنا، سوف نشاهد وجود ضفر بلاستيكي، سوف أقوم برفعه قليلا ومن ثم سحب قليلا هذا الضاغط البلاستيكي الأسود. إذن أقوم برفع هذا الضفر عن طريق مفك صغير، أقوم برفعه وأسحب هذا الضاغط البلاستيكي الأسود. طبعا كما نشاهد بعد أن رفعته قليلا، طبعا أحاول عند الرفع أن لا أرفع، يعني أن لا أضغط بشكل قوي كي لا أكسر هذا الضفر الأسود الذي هنا تماما. إذن رفعته قليلا وبالتالي سحب معي الضاغط الأسود. بعد أن سحب الضاغط الأسود سوف تقول لي هل سوف يخرج؟ لا، لن يخرج مباشرة. بعد أن سحبته بهذا الشكل نلاحظ هنا أنه يوجد ضفر آخر ويوجد نتوء في الضاغط البلاستيكي أو في القطعة المكبس البلاستيكي الأبيض، يوجد نتوء بسيط أبيض سوف يمر من خلال هذا الضفر الأسود إلى هذه الزاوية. كيف سأقوم بذلك؟ أيضا أقوم بميلان هذا الضفر الأسود قليلا للخارج، وأقوم ببرم المكبس الأسود باتجاه اليمين مع عقارب الساعة. طبعا كما تكلمت أقوم بهذه العملية بلطف شديد كي لا أكسر الضفر البلاستيكي. طبعا كما نشاهد الآن تم التفاف هذا القسم إلى هنا، وبالتالي سوف نلاحظ
أنني استطعت نزع الضاغط البلاستيكي عن المكبس الأبيض كما تشاهدون. إذا نزعت المكبس الأبيض المكسور كما ذكرت سابقا، والذي سوف أستبدله بمكبس صالح من مروحة قديمة أخرى. الآن كيف سأقوم بتبديله؟ كما نشاهد هنا يوجد، ذكرت النتوء الأبيض كما نشاهده. هذا النتوء الأبيض يجب أن يدخل داخل ثقب هذه المروحة في المكان الصحيح. يوجد لها هنا فراغ كما نشاهد، يوجد فراغ سوف تدخل عن طريقه هذا النتوء، وهو لا يدخل بأي طريقة أخرى، يعني كيفما وضعتها بطريقة أخرى لن يدخل. أقوم بإدخاله. بعد أن تم إدخاله هنا أيضا نفس الشيء أقوم به في الضاغط الأسود الذي تكلمت عليه، وهو يوجد به أيضا نتوء أو فراغ سوف يدخل به هذا النتوء هنا عند هذه الشوكة. أيضا أرى كيف سوف أضعهما فوق بعضهما، وبمجرد دخوله كما نشاهد أضغط وانتهى الموضوع. أصبح الآن المروحة بدلت المكبس الأبيض والضاغط الأسود الذي فككته أعدته إلى مكانه، وأصبحت الآن المروحة جاهزة للتركيب. إذن قمت باستبدال مكبس أبيض مكسور سابقا في مروحة انتل سوكت 775، ووضعت عوضا عنه مكبس أبيض يعمل من مروحة قديمة لدي، وبالتالي أنا استطعت الاستفادة من هذه المروحة وعدم رميها في النفايات واستخدامها من جديد. وإلى اللقاء مع حلقة جديدة من حلقات الموقع الأول.